أهلا بكم مع الدرس الجديد من قبلنا، فهو يتعلق بأسئلة وأجوبة حول الصلاة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هل صليت صلاة الظهر يا أخي؟ نعم يا أخي، صليت صلاة الظهر مع الجماعة. أين صليت؟ صليت في مسجد الحج. من صلى بالناس؟ صلى بالناس القارئ السيد فهيم الله. من يصلي بالناس صلاة الجمعة في مسجدكم؟ يصلي بالناس في مسجدنا صلاة الجمعة الشيخ السيد إنعام الله. كم مرة تصلي في اليوم؟ أصلي 5 مرات في اليوم. كم آية تقرأ في صلاة الفجر؟ أقرأ في صلاة الفجر حول 10 آيات. هل تقيل قبل صلاة الظهر؟ نعم، أقيل قبل صلاة الظهر ومدتها نصف ساعة، وهذه من السنة يا أخي.